سلام. عندي ليك وصفه بالشوفله، اغسليه وقطعيه وفوريه. تحكمي باطه تاع السردين مصبره، هذاك الزيت نتاعها ديري به vinaigre، زيدي له شوية خل ولا قرفه وفرغيه فوق الشوف، نيها المعدنوس والسردين. بصحتكم.